سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. فيديو جديد، سمحوا لي على الغيبه، الغالب الله وصافي. هنا البنات كانت احتفال، كل شهر كيحتفلوا، مثلا كيحتفلوا في الاول ديال شهر 4، في الاول ديال شهر 5، على حساب كاع اللي كان عنده عيد ميلاد في شهر 4، يعني كاع اللي كان عنده تزاد في شهر 4 كلهم كيحتفلوا بهم، كيديروا لهم هكا كيك كبيره. وفي نفس الوقت كيختاروا كل شهر شخص او لا شخصين اللي كيكونوا احسن personnel. لكم احسن اوضة عندنا في l'hôtel، شوفوا هانتوما بالجاكوزي. هذا الدخله، كاين chambre ديال الناس هنا، هذه ال suite junior. Bakayım bakayım، onu çalıştırayım. ال chambre الثانيه، كاين جوج ديال les chambres، كاينه هذه، كاينه هذه، وعاد كاين هنا couloir، كاين صالون. شوف شوف الصالون، صالون مع التلفازه والبالكون. هانتوما بالكون، منظر على la piscine وعلى البحر. احسن اوضة صراحه، واعرة المنظر ديالها وكلشي واعر. وفي العشية البنات مشيت باش نصاوب الضفاري ديال رجلي، لانه انا عندي واحد الرجلين كيشبهوا لبابا مع الاسف، واخده رجلين بحال الوالد، ورجليا كيشبهوا رجلين ديال الدراري، رجلين من رجلين اختي. فضروري كيخصني نصاوبهم ونصاوب ضفيراتي وداكشي باش هكا كنقدر نلبس صنيدلات وهذا مرتاحة، يعني كيرجعوا من بنتين رجيلاتي، كيرجعوا من بنتين، غير ما كنهضرش على رجلي كاملين، غير رجل تحتانيين، يعني تحت الطبقة التحتانيه ديال رجلي، يعني الضفيرات وداكشي. فضروري كيخصني نصاوبهم، في الصيف ضروري كنصاوبهم. حبيباتي، واخيرا معكم وجه لوجه من جديد باش نقول لكم السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. حبيباتي، بلاتي نحط التليفون في شي قنت ونهضر معكم. البنات شوفوا، كنغبر عليكم، عارفه انا هادشي كنغبر بزاف، ولكن راه مع الخدمة، خدمة الدار صراحة ما بقيت كندير فيها حتى شي حاجة، والله العظيم ما نقول لكم الدار ما بقيت كندير والو، غير الخدمة العيا، كنجي ناكل نشرب كذا كنمشي كنعس. ما كنعش حتى مزيان، يعني باش نقول لكم واحد القضية، ما كنرتاحش، ما كنعش حتى مزيان، يعني ديال المشكلة، يعني حتى النعاس كنعس وما كنرتاحش النعاس، ما عرفتش علاش هاد الايام الهرمونات ديالي داخلين في بعضياتهم. المهم شنو بغيت نقول لكم، بدلنا اختي الخاتم، شوفوا خاتم جديد، شوفوا انا نقول لكم حيت الخاتم ديالها، نخليكم تصوير هنايا. الخاتم الاخر تهرس مع الاسف، تهرس البنات، حيت اصلا كان رقيق، وانا كيعجبوني خواتم رقاقين صراحة، ولكن كان رقيق بزاف. المهم مع الوده مع بقيت كنقادو على حساب يدي، تهرس مشى. بعتو هكاك مهرس، وزدت عليه الفلوس، يعني احمد صراحة اللي زاد عليه الفلوس وخدا لي خاتم جديد. انا كنت شنو كنت غندير، كنت غنعاود نصيفطو لل firme نيت اللي خديناه من عندها، وهما يعاودوا يقادوه ويصيفطوا لي واحد جديد ولا شنو يديروا. ملي ايوا شتك، ايوا شتك، سيري تلبسي صافي نمشيو. المهم انا سحب لها تبدل حوايجك، انا كنت نافق زعما على ما تبدل حوايجك نصور فيديو قلت. فالمهم بدلنا الخاتم. احمد قال لي هاد المرة خدي شي حاجة مزيانه، شي حاجة صحيحه تصبر لك، ما تبقاش زعما كل مرة. من الاحسن اصلا شفت انها منطقية، غنبقى ناخذ زعما شي حاجة اللي هادي، واخا ما كيعجبنيش هاد ال style شوية اللي كيكون غليظ، ولكن ماشي مشكل، قال لي تكون شي حاجة صحيحه وزوينه. فبدلت الخاتم من جديد اختي. وبالنسبة للبنات اللي المهم خلي انا نهضر معكم اختي، تمشي دابا دو عساسين عليا بحال سميتو، ما عارف نسيت شنو كنت اصلا باغا نقول، مع واقفين عساسين عليا. يلا انا نكمل معكم، من نمشيو غادي نمشيو نشويو. اليوم كان عندنا repos، انا واحمد خدينا ال repos اليوم، انا اليوم اصلا repos ديالي، واحمد خدا repos اليوم حيت كان عنده rendez-vous ديال السنان، وفي نفس الوقت خدا على قبلي. فغادي نمشيو ان شاء الله لديك البليصه ديالنا باش نديرو الشوا، نشويو السجوك، حيت احمد معمر سنانو خاصو ياكل شي حاجة طيبة، يا اما كفتي يا اما السجوك، فاختارينا السجوك افضل. حيت كناكلوه كاملين، كيعجبنا كاملين. نسرين ما كيعجبهاش اللحوم الحمراء بزاف، فخدينا السجوك. فيلا بينا. المهم واخا السجوك راه تا هو من اللحم الاحمر، ولكن السجوك المذاق ديالو ماشي بحال اللحم يعني العادي، كيجي مبدل شوية مع كيكثروا فيه الثومه وداكشي. يلا المهم بلا ما نطول عليكم، مشيت المهم نكمل معكم الهضرة. يلا. هنا البنات هاد البلاصة هادي راكو عارفين كنا كنمشيو لها، كاين كندوزو على دوك البلايص اللي كنفطروا فيهم، اللي كيكون فيهم داك الفطور ديال العروبيه، والبلاصه اللي كنا كنجيو فيها اللي جينا ليها على قبل la piscine وهذا. فهاد البلاصة هادي ديال ال barrage البنات، يعني كتوصلك لل barrage، كاين فيها الطريق النيت كتطلعي حتى راس الجبل، كاين بزاف ما يتشاف فيها، وكاين بزاف ديال المناظر الزوينين صراحه، وفيهم نيت فين كيديروا الجيب سفاري. البنات شوفوا فين جينا، كنفرشوا الطبلة ديالنا والكراسي، نوريكم المنظر عشان كيبان ليا. شوفوا المنظر، تنطق طايحة المنظر. شوف شفتوا جينا لهنا، ما جيناش بلاصة قبل، ديك البلاصة صراحة احسن. جينا هنا بالعاني على قبل حيت كاين الظل، شفتوا كاين الظل هنا شوية، داكشي علاش كاين هاد الضلايله. ها نتوما حيت واعرة علينا هاد الشميشه هادي ضربنا وصافي. هادشي فينا الهيم ريفي، انا بعدا فيا الجوع، غادي نطيبو direct، غادي نقطعو. اصلا السجق دغيا كيطيب، وكاين الدجاج حتى هو دغيا كيطيب. نقطع السجق دغيا دغيا ونبداو. جينا البنات غادي نقطع السجق. هانتوما هذا السجق ديال المانغا راه كاتبين عليه، ها هو مانغا السجق، شفتوه كاتبين عليه، كاتبين عليه مانغا ديال السجق. غادي نقصو نقطعو على شكل ما على حساب المانغا. وهنا عندنا الدجاج بالصوص. يلا انتم خديت تشتري بحالك. Bu her bir tanesi kaçta böleyim? İki mi? Çok ince olmasın ama değil mi? Gör buldum baba. Al gör. Baba. Yok oğlum. Kocaman mı kocaman baba? ايوا حبيبتي راه والو، داكشي تنقول لك هذاك النهار انت باغا تشري التيشيرتات الله اللي لبستيهم. Tamam. هذا راه والو دابا مازال ما باديش الصاد الزمت. Baba açık alsana benim için. Benim için açık. لا يكون الهوا ما يكونش الزمت، ما كنحملوش. انا نشوف البنات قطعتهم بحال هكا، ما يكونش الزمت، الزمت ما كنحملوش انا. Vallahi nasıl çok kötü. حتى انا شتي ما كتعجبش ولا الزمت، الزمت عرفتي راه النفس ما كتطلعيهاش. وهنايا الرطوبة، ديك الرطوبة هنا كاينه بزاف، هذاك كيجي داك الزمت من غير الصاد، داك الزمت عرفتي ما كنقدرش عليه. كي ضروري خصك تعومي تنفسي. وهنا الماء براسك كيكون سخون. Baba böcekler bunu بعد ما الماء براسو كيجيب الزمت. ماما نكمل انا السجق البنات ونرجع معاكم. Bunlar yanmaz. دابا بدينا بالدجاج، كيشوي لنا احمد الدجاج هو الاول. هذا هو السجق، شفتو تبارك الله راه خرج السجق النيت. بنات كلينا وشبعنا الحمد لله. دابا جالسين كناكلو الزريعه و les biscuits وداك الشيء ديال الشيء نقولوا السقاطه، ديكاتيت اللي كناكلو السقاطه. عيطنا لماما، عرفتي واحد المنظر يا سلام، ما عرفتش ما كيبانش في الفيديو كما هو، ولكن عرفتي واحد المنظر يا سلام، الراحة والسياحة وحق الله. يلا سير كنت نطيح ولي. Ben de yapayım mı bir tane? اما biraz ara ver. Elin yanar. Sen burada غنشعلوا هاد اللعيبات البنات عام وما عندنا، كل مرة كل عيد ميلاد كنقولوا غادي نشعلوهم، الساعة ما كنشعلوهمش، Gel Kıvanç. كيبقاو معاه في الدار ما قدرناش نشعلوهم ديك النهار في عيد ميلاد كوانش. Hadi böyle. ما عرفنا بقى بردهم. Gel ortasına geç. Gel gel. Gel. Video çekiyordum anasını satayım. عرفتي ما كاين حد، غوتي برحي سبي عايري. Baba. ديري اللي عجبك، ما كاين حد، كاين حتى واحد. Hayır sıcak o elini yanar. بابا. البنات جينا للدار موسخساخي. انا بعدا انا ماشي هما. صابت ضفيراتي، ها نتوما صابت ضفاري، بلاتي ما عرفتش كي كيبانو هنا. صابت ضفاري، شتو درت هاد اللوين هذا، صابت ضفيراتي ودخلت للدوش، غسلت شعري مزيان. دابا غادي ندير له هاد الماسك هذا. شوفوا وليت كنستعمل هذا ديال الساف عاوتاني مؤخرا، واعر صراحة، معجزه يعني معجزه، زيت المعجزة للشعر التالف المهلوك بالجوجوبا kuru ve sert، يعني تيقول الشعر الناشف والصلب. كنديرو، خديت دابا من الانترنت، لقيتو في بيما البنات، هذا جربتو عجبني، خديتو من الانترنت، لقيت الثمن ديالو ناقص، لقيت دايرين فيه تخفيض وخديتو. Aşkım ayağın gözük، قلت لي راه كيبانو رجليك اصاحبي في الفيديو، حشومه. خديتو من الانترنت. دابا هذا خديتو من بيم، ولكن خديت واحد 3 اخرين من هذا من الانترنت. عرفتي من صوتي باينة فيا مسخسخه، ودايره تشقير الحجباني. هانتوما انا شعري كنغسلو بالشامبوان حاليا، بديت كنغسلو بالشامبوان بدون ملح. عندي واحد الشامبوان بلا ملح بلا والو، كيتستعمل داك الشامبوان اللي كيتستعمل ديال الكيراتين، هو اللي بديت به دابا كنغسل به وصافي. وكندير هذا ديال الشعر، هو بجوز الهند، هو خاص للشعر التالف والقاصح والناشف حتى هو صافي. ومن بعد راه كندير حتى les masques البنات، المهم على قدر جهدي كندير مرة في السيمانة. راك شاركت معاكم، اللي ما شافش الفيديو غنخلي لكم سوا هنا الفوق سوا نخلي لكم غتشوفوه يعني قبل هذا الفيديو هذا يمكن بشي 2 فيديوهات. كما قلت لكم البنات بدلنا الخاتم، علاش؟ كما قلت لكم راه تهرس ليا. بالنسبة لواحد القضية اللي ما عارفينهاش البنات، وكانوا كيعلقوا ليا البنات على ويلي ديروا سميتو ساقل هادي. شوفوا انا احمد قال لي داكشي كامل اللي ما عيشتوش لك، اللي ما درتوش لك وبقى فيك ربما لداخل، انا بغيت نديرو، يعني بغيت نعيشو لك، بغيتك تعيشيه. واخا عيشتني المرة الحلوة. فقال لي غادي ندير العرس في هاد، كان غادي يدير العرس في هاد الصيف، يعني زعما في هاد الصيف كنا غادي نديرو عرس ونجمعو فيه هكا العائلة والصحاب وداكشي. وانا ما بغيتش البنات، يعني قلت ما كاين لاش خسر الفلوس وهذا في الخوا الخاوي، يعني ماشي صافي اصلا درنا داك النهار ديالنا وداكشي، ما كاين لاش. المهم هو اننا درنا اللاك ديالنا وداكشي وصافي. وشرا لي الخاتم هذا وعاود بدلو ليا، دابا شرا لي خاتم هكا. والله الا انا كنت غادي نرجعو، هو اللي قال لي غادي نبدلو، قال لي هاد المرة تاخذ شي حاجة غالية، تاخذ شي حاجة زعما صحيحه مزيانه تصبر ليك، يعني شي حاجة مزيانه هاد المرة باش ما يعاودش يتهرس. قال لي كتاخدي هادوك كيعجبوك دوك الرقاقين، كيكونوا زعما ناقصين شوية في الثمن، ولكن قال لي كتديري كي صدق مهرس، صدق عوج، صدق هذا. اللهم قال لي خذي هاد المرة حاجة صحيحه. وكان غياخذ لي حتى زويقات بحال هادو في الذهب، ولكن انا الزواهق كنضيعهم البنات، يعني كيطيحوا لي في الدوش، كيطيحوا لي في بعض المرات في النعاس، كيطيحوا لي بعض المرات على برا مع شعري وداكشي. ما بغيت انا نشري يعني الزواهق الذهب، ما نقدرش نديرهم لانه اكيد غادي نضيعهم، غادي نطيحهم في شي قنت، يعني بحال قلت ليه كولي ولا شي حاجة. مهم لحت ليه الهضرة زعما شي سلسلة المرة الجاية اختي. شوف انا ما عنديش مع الذهب، وما كن تشوفوني بزاف المرات انا ما كنديروش، ولكن الصراحة وليت انا يعني كما تنقولوا واخا ما عندكش مع الحاجة من حقي كامراة، من حقي انا نديرها. نبقى نقول لا ماشي مشكل هذه، لا اختي مشكل بغيت ماشي مشكل تا انا. فهذا ما كاين البنات، راه كنا غنديروا اختي العرس في الصيف على لا، راه كان حتى والله العظيم الا سول على القاعة وداك التخربيق، وكان هضر معاه. مشينا نيت لواحد المرة كاع، كنا مشينا لهاد سميتو لواحد البلاصة نيت فين كان دار لي واحد العام مفاجاة تما، تما كيديروا organisation ديال العراس وهذا، ومشى وكان كيبلاني زعما على قبل زعما باش نديروا العرس في الصيف، ولكن ما بغيتش والله. قلت يعني ما كاين لا صافي، ما كاين لا شي طنطانه. انا دابا وليت كنقول اني بلاص ما نخسر الفلوس في الحفلات وفي نبقى نشط الناس وهذا، نخسر الفلوس علينا، نمشيو نفوجو نبدلو. بحال دابا في عيد ميلاد درنا ديك اللعيبة ديال التيمه، كانت فكرة واعرة صراحة، مشينا فوجنا. يعني كنت غنخسر بحال هذيك الفلوس ولا اكثر منها باش ندير له احتفال، نجمع ليه صحابو ياكلوا يشربوا وهذا وهذا وصافي. اما داك النهار حنا دوزنا spécial حسن كاع من سميتو. وهاد القضية ناوية نديرها حتى لعيد ميلاد روزكار البنات، غادي ندير له نفس الطريقة، غادي نمشيو ان شاء الله لديك التيمه ندوزو فيها النهار كامل، ومن بعد ندير له هكا شي كيك ديال la crème نجمعو عليها، يعني حنا غير الاقارب هكاك وصافي مع بعضياتنا في الغد لي، يعني في النهار الغد لي، لانه في نفس النهار الصراحة صعيب، حيت هذاك النهار فاش رجعنا في الليل راه كشفتو كيفاش رجعنا مهلوكين، عرفتي غير طفى احمد الشمعة ومشيت انا نعست، يعني قطعت له الكيك ودرنا له، درت له اتاي صافي ومشيت نعست directement، لاني كنت مسخسخه كنت مهلوكه. فهذا الشيء اللي غنديرو ان شاء الله باذن الله، الا بغى الله اكيد وكان هناك نصيب اننا غنديرو نفس القضية، والغد ليه نقطعو هكاك غير بيناتنا مع العائلة ومع صحابه. المهم بنات كنغيب عليكم عارفه، ولكن اعذروني والله. وبحال دابا غدا انا اليوم كنت روب، وغدا عندنا الخدمة بزاف، عندنا شي 76، هادشي غير اللي شفت انا البارح، راه كل نهار كتزاد، راه غدا نلقاو وصلت ل 80 ولا كدا و80 chambres اللي عندنا غدا ديال check-in. فداك الشيء علاش يعني هاد الايام كنعيا اصلا، انا كنعيا هاد العام، كنحس راسي عييت في الخدمة اكثر من العام اللي فات. العام اللي فات كنت en forme، هاد العام ما عرفتش علاش كنحس راسي ماشي en forme، ماشي هاديك، كنعيا دغيا، كنجي للدار مهلوكه مسخسخه، ما عرفتش علاش. كنتمنى هادشي مع الوقت يتغير، لانه كنفكر حتى اني ناخذ des vitamines ولا هذا شي حاجة المقويات، لانه ما نقدرش نبقى هكا، لانه وليت كنفكر نحبس الخدمة وانا ما باغيش نحبس الخدمة. عرفتي كنحس بواحد العياله ما تقدروش تيقوا، يعني ظهري عرفتي دابا دخلت للدوش زعما خصني نرتاح، نحس براسي ارتاحيت، عرفتي دابا ظهري كله كيضرني كله. فهادشي علاش يعني كنفكر نشوف شي حل، يعني ناخذ شي des vitamines ولا شي حاجة باش نتوقد شوية. المهم اللي عندكم شي نصائح على هاد القضية، انا علاش كنقول لكم باش البنات اللي عندهم شي نصائح خليهم ليا تحت في les commentaires لهاد القضية هذه ديال العيا وسميتو. وكينوض ليا حتى الحبوب، انا normalement انسان ما كينوضش ليا الحبوب في وجهها، ولا كينوض ليا الحبوب، شوفوها نتوما كينوض ليا هنا مرة نايضه ليا وحده هنا مرة هنا. المهم خليو لي عافاك les commentaires الا عندكم شي حل نستافد منكم، ونشاركوا النيت حتى مع الاخوات ونبارطاجيو مع بعضياتنا. يلا المهم انا نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، خليت لكم راحة لكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. bye bye.